السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي يكون مهم كيف ما ديما. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، راه عندي باج في الفيسبوك اسم ديالها لو فرونسي افيك نبيل، راه كنلوح فيها يعني اشياء مهمه اللي غادي تعاونكم بزاف في اللغه الفرنسيه. راه غادي نوضع لكم العنوان ديالها في الديسكريبسيون، تشوف الديسكريبسيون غتلقاها غتكليكي عليها وراك على جيم، حيت الا وركتي على جيم كيبقى يوصلك داكشي الجديد ديالها. المهم نبداو. العنوان ديال الفيديو هو دي فوت ا ايفيتي او بيان دي فوت ا نو با كوميتر، يعني اللي ما خصناش نرتكبوها واللي العديد من الاشخاص كيرتكبوها غير حيت ما عارفينش داكشي علاش. لهذا درت هذا الفيديو باش نوعيكم بها وغادي تستافدوا منها ان شاء الله مزيان. اول فوت نبداو به هو مني شي واحد تيسولنا واش حنا بخير، يعني شي واحد اللي غيطرح علينا السؤال كومون فاتو، كاين اللي كيجاوب كيشد داك لافراز اللي كيقول كيتخادويها اون اغاب، بحال تيقول خصني نقول انا مزيان، يعني هي جو سوي بيان. عند راسو راه صحيحه حيت لا ترجمها جو سوي انا وبيان راه هي مزيان. هي او كونترير، ما تنقولوش جو سوي بيان ولكن تنقولوا جو في بيان، كنستعملوا لو فيرب الي باش نعبروا على حنا مزيانين، تنقولوا جو في بيان. الا لاحظتوا حتى السؤال تنطرحوا كومون فاتو، يعني فيه لو فيرب الي، بحال هما مزيانين ils vont bien، نتوما مزيانين vous allez bien، يعني ديما كنستخدموا لو فيرب الي. عاوتاني كاينه حاجه اخرى هو بار اكزومبل ملي كنبغيو نعطيو شي واحد شي موعد بحال الاثنين الجاي ولا تلات جاي، ما كنستخدموش لو ديك ديتيرمينون ديك لارتيكل ديفيني، تنقولوا نجيو نيشان، ما كنقولوش لو لاندي بروشان، تنقولوا لاندي بروشان. ولا ما تنقولوش عاوتاني لو ماردي بروشان، تنقولوا ماردي، كنحيدوا لو. بحال في هذا السؤال كونت اسكو، كونت اسكو اون فا بارتير او سينما، يعني شي واحد تيسول امتى غادي نمشيو للسينما. هنا عاوتاني هادي غتلاحظوا باللي هادي كتقرا دي مع ملي كتلاقى مع او اس تي كتقرا تيس تي، هنا كتقرا تي. ما كنقولوش كون ديسكو، كنقولوا كون تيسكو. وكاين اللي تيقول كون اسكو، كينطق كون بوحدها اس بوحدها، هي سي بيان تقول كون تيسكو، دي مع هذا كتقرا تي كون تيسكو. المهم كون تيسكو فا بارتير او سينما، الجواب الصحيح ما غاديش يكون لو لاندي بروشان اون فا بارتير او سينما، ولا اون فا بارتير او سينما لو لاندي بروشان، لا، يكون لاندي بروشان، يعني كتحيد هاد لو كتقول لاندي بروشان اون فا بارتير او سينما. هادي راه كتعمم على كلشي. هنا لا تخوازيام شوز، شحال من واحد تيبغي يقول راه في الصباح كندير تيقول دون لو ماتان، حنا ما كنقولوش دون لو ماتان مي تنقولوا لو ماتان، نيشان كنجيو كنقولوا لو ماتان. بحال هاد ليكزومبل كيسيون كاسكو تو فا فير لو ماتان، شي واحد تيسول واحد الشخص تيقول ليه شنو غادي دير في الصباح. الشخص الاول اللي غادي يكون غلط غادي يقول ليه دون لو ماتان جو في ا ليكول، بحال اللي كيترجم كيقول دون لو ماتان هي في الصباح، يعني راه صحيح، ولكن لا، فرونسي ما كترجمش بالعربيه. كاينين شي حوايج اللي كيكونوا صحاح، ولكن من الافضل يعني تيفيتيو هاد لي زيرو. تنقولوا نيشان لو ماتان جو في ا ليكول، ولا لو ماتان جو في مي بروسي لي دون، ولا لو ماتان جو في مونجي مون بتي ديجوني. يعني ديما لو ماتان كتقول لو ما كتقولش دون لو ماتان. فوالا هنا غادي نشوفوا الكاتريام فوت. عندكم ملي كتكون عندكم بوكو، ملي كتبغيو تيتيليزيو هاد بوكو ديما كتبعها دو، ما كتبعهاش دي، كتبعها دو هادي، ما كتبعهاش دي. بحال لا بغيتي تقول عندي يعني العديد من الكتب، غادي تقول، ما غتقولش جي بوكو دي ليفر، جات ثقيله جي بوكو دي ليفر، لا، تنقولوا جي بوكو دو ليفر. خذوها قاعده ديما بوكو كتبعها دو، ها هي كتبع هادي دو، ما كنقولوش دي. ولكن لو نو هذا، هاد لو نو كيتكتب ضروري في البلوريال، ضروري ما دير ليه اس دو، ومناش من الكتوبه، يعني خص يكون العديد من الكتب. ولا شي واحد بغى يقول راه شاهد يعني العديد من الافلام، شنو غادي يقول؟ ما غايقولش جي ريغاردي بوكو دي فيلم، غادي يقول جي ريغاردي بوكو دو فيلم، بوكو دو فيلم. هاد جي ريغاردي بوكو دو فيلم كون ميم جات زوينه،
ما جاتش ثقيله، ماشي بحال بوكو دي فيلم، غادي غير لابيتود. مهم بوكو ديما كتبع دو، بقاو لينا هاد لي دو فوت. منين كنبغيو نقولوا راه غادي نزور واحد من الاصدقاء ديالي ولا غادي نزور العم ديالي، ما كنستعملوش فيزيت بوحدها. فيزيت لو فير فيزيتي كيتستعمل مع الاماكن فقط، يعني بحال جو فيزيت باريس، جو فيزيت مراكش، جو فيزيت طنجة، الاماكن. اما ملي كيكون الاشخاص كتستخدم لو فيرب روندر فيزيت، اللي هو كيولي ملي كتصرفو مع جو رون فيزيت. يعني au lieu de dire je visite mes amis, il faut pas dire ça. On dit je rends visite à mes amis. هذا le verbe rendre ou de visite كتبقى stable كما هي. Je rends visite à mon oncle, je rends visite à ma tante, ولا je rends visite ديما ما تنساوهاش à mes amis هي كنزور. و لا dernière chose c'est ملي تنبغيو نقولوا حنا راه معطلين، كنلاحظ الاغلبيه تيقول je suis tard. Mais au contraire, on dit je suis en retard. Je suis en retard. هادي مزيانة، عقلو. المهم نتمنوا تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولا بغيتي نبداو ندير لكم لي فيديوهات اللي فيهم الاخطاء اللي كيرتكبهم العديد من الناس، ما عليكم غير بلي كومونتير، حيت لي كومونتير تنعرف باللي راه كاينين الناس اللي خصهم بحال هاد لي فيديوهات باش يتوعاو. والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.